يعني لا يعرف الإيمان إلا رب العالمين. لكن أقول أن الملتزمون بالوقفة في ميدان ربع العدوية وفي ميدان النهضة وفي ميدان رمسيس أو المحطة، هؤلاء أكثر أفراد الأمة ثقافة إسلامية وأوعى الأمة بأمور دينهم، فهم بدون شك. يعني شوف الفارق ما بين الوقفة في ربع العدوية وفي ميدان التحرير، فارق كبير جدا يا دكتور. أي فارق؟ هؤلاء يصلون التراويح وهؤلاء صائمون وهؤلاء صائمون، هؤلاء يدافعون عن موقف سياسي ما والآخرون يدافعون أيضا عن موقف سياسي ما. في فرق ما بين إنسان يؤدي الصلاة في شيء من الخشوع ويؤدي الدعاء في شيء من يعني الرجاء من الله سبحانه وتعالى وفي شيء من الإيمان بهذا الخالق العظيم، وبين الذي يؤديها على عجلة وجالس يغني ويرقص ويطرب ويتكلم كلام فارغ. يعني فرق كبير جدا. يعني الفارق بين الوقفة في ربع العدوية وفي ميدان التحرير فرق هائل جدا، بين الطبقة المثقفة والرعاع، ما بين يعني قادة الأمة. كلمة الرعاع والله أعتقد أنها كلمة يعني ممكن أن تكون في غير محلها. حثالة الأمة الذين هؤلاء مصريون لهم وجهة نظر. كل شعب في حثالته، وهؤلاء حثالة الأمة، زبالة الأمة، الذين وقفوا، الذين اشتروا بالمال ليقفوا بميدان التحرير. ليست لهم قضية، هم اشتروا بالمال ليقفوا بميدان التحرير، وهناك وثائق تؤكد ذلك وتثبته. بالتأكيد الحشود التي نزلت في 30 يونيو تحديدا يا دكتور لم تشترى بالمال، يعني لا يدفع لكل هذه الحشود. هؤلاء أناس لهم وجهة نظر ولهم رؤية ما تجاه النظام الذي كان يحكم في ذلك الوقت. يا أخي الكريم، يعني هناك دراسات موضوعية دقيقة أن التحرير بكل الشوارع الموصلة إليه لا يتسع لأكثر من 400,000 بني آدم. كلام عن 33 مليون و55 مليون هذا كلام فارغ. هذا التزوير الذي يعني دسه أعداء الأمة على الأمة ليدعوا أن هناك ثورة جديدة وهناك وقفة جديدة. في المقابل هيقول أحد برضك أن يعني ربع العدوية لا تتسع ل100,000. لكن على أي حال اسمح لي يا دكتور، هل نحن إذا فشل ذريع لمشروع الإسلام السياسي تحديدا في مصر، ومن الممكن أن ينعكس أيضا على بعض التجارب الأخرى في كتونس وغيرها، هل فشل المشروع فعلا بسقوط الدكتور محمد مرسي الذي كان يعني مرشحا عن جماعة الإخوان المسلمين؟ لا أعتقد أن المشروع فشل، ولكن حينما يتدخل الجيش منحازا